ازيكم يا اصحابي؟ النهارده هنحكيلكوا عن قصة الامير نور وعروسة البحور. ركب الامير نور سفينة في رحلة بحرية، وعندما صارت السفينة في وسط البحر هبط العواصف وعلت الامواج، فانقلبت السفينة وغرق الناس. وجد الامير نور شيئا ينقذه من الغرق، فلما خرج للشاطئ وجدها مخلوقة غريبة، وجهها وجه فتاة جميلة جدا، ولكنها لها ذيل وليس لها أرجل. عرف نور أن هذه هي الأميرة عروسة البحور، وأن أباها هو ملك البحور، فشكرها على أنها أنقذته. وقد أحبت عروسة البحور الأمير نور. كان الأمير نور يحب ابنة عمه الأميرة دلال، وأرادت عروسة البحور أن تتزوجه، ولكن كيف ذلك وهي مخلوقة لها ذيل وليس لها أرجل؟ انتهزت الساحرة الشريرة الفرصة، وعرضت على عروسة البحور أن تسحر لها رجلين وتعيش على الأرض بشرط أن تأخذ صوتها، فوافقت. أخبرت الساحرة عروسة البحور أنها ستموت إذا تزوج نور غيرها، فأخذت عروسة البحور سكينا من ابنة عمها لتقتل نور ليلة زفافه وتنقذ حياته. لم تستطع عروسة البحور قتل نور لأنها تحبه، فألقت نفسها في البحر، فأخذتها 3 حوريات إلى الملكة الطاهرة، فأبطلت السحر وأعادتها لأبيه.